السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في توبوغرافي فاسيل. الحصة ديال اليوم غادي ندويو على لي بروسيدور توبوميتريك، يعني في الجانب ديال البلانيميتري. يعني اشنو بغيت نقصد انا بهذه الجملة هادي؟ فين ما كنتي في التيران خاصك شي طريقة باش ترياليزي واحد لو بلان، هنايا كاين الجواب. دونك خليك معايا باش تعرف شنو هو لي بروسيدور اللي الا ما نفعتكش وحدة ممكن تنفعك الثانية. خليك معايا حتى الاخر باش نستافدو كامل على بركة الله. قلنا الدرس ديال اليوم غادي يكون على البروسيدور توبوميتريك في الكوتي ديال البلانيميتري. مزيان. دونك البروسيدور هي الطريقه او لا ميثود باش اننا نرياليزيو واحد لو بلان. دونك البروسيدور c'est-à-dire une méthode. وباش كنقولوا procédure topométrique, c'est-à-dire une méthode باش نجيبوا les éléments topométriques. واشنو هما les éléments topométriques? Les éléments topométriques هما angle, lecture et distance. Les éléments, donc la méthode, la méthode, les éléments topométriques pour réaliser un plan. Donc, les procédures, les méthodes, les كنخدموا بهم هي البلانيميتري. يعني البلانيميتري يعني اكس يكراك. فهمتي؟ هي اكس يكراك هي اللي بغينا نجبدو زعما نجيو بها. مزيان. قلنا بروسيدور توبوميتريك ديال البلانيميتري، يعني لا ميثود اللي غادي نجبدو بها لي زيليمون توبوميتريك اللي هما لونغ ديستونس باش نرياليزيو واحد لو بلان. مزيان. هنايا راه حنا مزيانين وفهمنا اشنو بغينا نقصدو. دونك كاينين بزاف ديال لي بروسيدور، بزاف ديال لي بروسيدور في البلانيميتري. غنبداو باول واحد اللي هو معروف اللي هو الشميمون. الشميمون شنو هو الشميمون؟ اش بعدا رسموه؟ ولكن كاينين فيه بزاف، اسمح لي، كاين فيه بزاف. كاين فيرمي وكاين اونكادري. كاين فيرمي و اونكادري. رسمو دابا اونكادري هاك كيفاش كيكون. هكا نجيب لكم الاخر هذا هو لو سونس. دونك اشنو هو الهدف؟ دي دغوات ماشي بالضروره يقولوا قد. دونك هاد الشميمون هذا يعني الشميمون اون جينيرال كديفينيسيون ديال الشميمون هو لونسومبل دي دغوات. عقل معايا شنو كنقول. الشميمون du l'ensemble des droites, ensemble des droites liées par H. هذا الخط هذا باش نلي مع هذا بهذا لو بوين، وهذا الخط باش نلي مع هذا بهذا لو بوين، هذا الخط باش نلي مع هذا بهذا لو بوين، هذا الخط باش نلي مع هذا بهذا لو بوين. دونك lié par des points polygonaux. Donc des points polygonaux. يعني هذا هو الشميمون اون جينيرال. ما هو اونكادري، ما هو فيرمي. احنا كندويو اون جينيرال. هو لونسومبل دي دروات liées par des points polygonaux. ماشي بوان وحده ولكن دي بوان بوليغونو. مزيان ممكن تكون فيها وحده. فهمتي؟ إذا كانت وحده ممكن بوان بوليغونال.
المهم قلنا شيميمون فيرمي شيميمون اونكادري شيميمون اونكادري كيكون علاش كيفاش كيكون الشيميمون اونكادري كيكون الديبار ديالو ماشي هو نفس الريجيم ياك كتكون هنايا مثلا هنا ا وهنا بي وكتكون هنا سي وهنا دي دونك الديبار ديالي ماشي هو لا فيرميتور ديالي يعني البلاصه فاش بغيت نبدا ماشي هي البلاصه فين بغيت نسالي وكنسميوه سميه اخرى اللي هي شيميمون اونطوندو فهمتي كنسميوه حتى شيميمون اونطوندو مزيان قلنا دابا هذا هو الشيميمون اونكادري الشيميمون فيرمي كيكون علاش ياك كنجيو سيدي كنكونو مثلا في هاد السونس كنمشيو في هاد السونس هادي مثلا سميتها ا وهادي سميتها بي هادي سميتها اس 1 هادي اس 2 هادي اس 3 هادي اس 4 وهادي هكا كنجي كنستاسيوني هنايا وهنايا وهادي هكا كنتم غادي طاق كنستاسيوني ونمشيو للجهه وكنرجع لنفس البلاصه منين بديت دونك الشيميمون فيرمي باين فيرمي دونك ماشي كنبدا في بلاصه وكنسالي في بلاصه الا بالعكس البلاصه فين كنبدا هي ملي كنرجع كنسالي ولكن ما حد يدوي على المساله هذه غادي ندوي على لا بريسيزيون ياك غادي ندوي على لا بريسيزيون والكاداستر اشنو كتقبل الكاداستر ما تقبلش ليك هذا ما تقبلش ليك شيميمون فيرمي على عكس تقبل ليك شيميمون اونكادري ياك تقبل لك شيميمون اونكادري علاش حيت هو بلي بريسي كو شيميمون فيرمي دونك يعني لوتيليزاسيون ديال لي طرافو كاداسترو فهمتي دونك خصنا نستعملو ليهم شيميمون اونكادري دونك الا طاح فيك شي سؤال تاع شكون هو فيهم ياك جوج دي شيميمون ياك وقال لك ايه هو فيهم لي بريسي بحال كيف ما كنقولوا ما بين نيفيلمون ديريكت ونيفيلمون انديريكت ها جوج تيديو نفس الدور ولكن شكون هو لي بريسي فيهم بيان سور كون نيفيلمون ديريكت مزيان هاد المعلومه جايه فابوس مزيان ايوا شوف فيا يلا المهم كاين شيميمون كادري شيميمون فيرمي مزيان وقلنا شيميمون اونكادري راه كنسميوه حتى هو شيميمون اونطوندو وشيميمون فيرمي هو شيميمون فاهم قلنا كاين حاجه اخرى اللي هي غايرمون ياك غايرمون حتى هو بروسيدور ممكن سميتو نخدمو بها كيفاش انا تخيل معايا مثلا عندي هاد لو بوين معلومه باكس واي وهاد لو بوين معلومه باكس واي ديالها ياك كنجي كنستاسيوني لاباري ديالي اشنو كندير انا مثلا عندي واحد البقعه فيها مثلا 4 ديال لي بوين اشنو كنمشي كندير المهم ندير مثلا عندي واحد البقعه هي هادي اشنو نمشي ندير نبيزيها من هنا نبيزيها من هنا نبيزي من هنا نبيزي من هنا اشنو درت انا خلقت دي غيون ياك انا هو السونتر ديالهم خلقت دي سيركل انا هو السونتر ديالها وجيت كندير في دي غيون دونك هنايا هاهي عندي واحد السيركل هاهي هنايا عندي واحد السيركل هاهي هنايا عندي واحد السيركل هاهي وغادي هكا دونك هادي هاكا مثلا انا واقف هنايا ياك شفت هاد لو بوين دونك واحد انا هذه كاينه انا بالنسبه لهاد لو بوين واش بالنسبه لهاد السيركل هو الغاية ديالها ياك حتى بالنسبه للاخرى انا جات بوين اخرى هنايا وانا جاي ندير دائره مثلا كبيره هذا مع هذه شنو هو هذا هو انا بريم مثلا دونك كنقولوا حنا كنرايونيو يعني اون في دي غيون ما بيننا وبين لو بوين اللي كنلوفيو دونك حتى البروسيدور ديال الغيرمون كنخدموا بها يعني انا الا بغيت نلوفي واحد الارض ولا واحد الطاق ولا شي حاجه هذه ما
ديتاشمون دو بوان ديالي كدا وكنجيب البوان الثالثه دو كونترول وكنبدا كندير رايوني يعني ما يخصني لا شومينمون ولا حتى شي حاجه ياك يعني ما يخصني لا شومينمون لا حتى شي حاجه مزيان حتى لهنايا راه الامور واضحه وبسيطه فهمتي علاش انا بغيت ندقق في هذه المسائل حيت الا تحط لك موضوع وقال لك اشنو هما لي بروسيدور بلانيميتريك اللي كاينه في الكارتوغرافي ما بغيتكش تبقى كتشوف فيهم ما بغيتكش بغيتك تعمر الورقه طاحت لينا المساحه ايوا بركه المهم قلنا شفنا شميمون انكادري اللي هو شميمون انطوندو وشفنا شميمون فيرمي وشفنا الغايمون غادي نشوفوا دابا واحد الحاجه اللي يعني بالنسبه للناس ديال الكونكور غادي يكونوا شايفينها الناس ديال الدوزيام اني هذه هي الفرصه الناس ديال البروميير اني خذ فكره فهمتي خذ فكره اللي هي الغوليفمون شنو هو الغوليفمون هو انني نستاسيوني واحد لو بوان ام كوني ولا ماشي كوني نون كوني ياك نون كوني ما معروفاش فوالا انا ستاسيوني يعني مثلا جيت للبلاصه هذه فين واقف انا وانا ستاسيوني ياك وبغيت نطبق لا بروسيدور ديال الغوليفمون اشنو غادي نشوف غادي نشوف دي بوان كونو ياك غادي نشوف دي بوان كونو بلي زونغل فقط ودوك لي بوان اللي كنشوفهم كيتسماو دي باليز كيتسماو دي باليز ياك كيتسماو دي باليز او لا دي بوان تريونغولي اللي تكريو تريونغولاسيون مزيان دونك انا جيت نستاسيوني هنايا كتبان لي واحد لاباليز مثلا بعيد عليا ب 3 كيلومتر كتقجير 3 كيلومتر ياه اشنو بغيت نمشي بغيت ندير بغيت نقاد لاباري ديالي وبغيت نشوف فيها مزيان نقاد لاباري ديالي وبغيت نشوف فيها بحال هكا لي بوان كونو كنعلموهم مثلث مثلا هادي نسميوها اكس 1 ياك هادي بوان الاول وانا نجي تنقلب بحال هكا ويتبان لي عاوتاني واحد لو بوان لا تجي واحد الباليز اخرى وانا نجي وننظر شوف فين كنت هنايا ما شفتيك لا ديستونس لا والو هي لونغ وانا نجي وننظر عاوتاني لهاد الجهه دونك اشنو درت هكا هادي عاوتاني اكس 2 شفت هاد الجهه كلفت هكا ويتبان لي واحده اخرى وانا نعاود نشوف فيها هاد الشيء لونغ اللي كنقيس ليكتور وتكون ليكتور 2 عاوتاني كاينه واحده اخرى هنايا اللي هي اكس 3 ياك اكس 3 مزيان شفت هنايا شويه ضربتها كتبان لي عاوتاني واحده اخرى لهاد الجهه انا في بلاصتي ياك هنا ملي شفت كلشي شفت هادي وانا نشوف هادي ياك ومن الاحسن انك فاش تكون خدام ولا شي كتمشي في السونس اوفير فهمتي ما فيها حتى شي باس مزيان واخا قلنا لقينا واحده اخرى عاوتاني في هاد الجهه هادي ياك دونك هادي شنو تكون اكس 4 هادي اكس 3 كتكون فيها ليكتور 3 وهي تكون فيها ليكتور 4 مزيان دونك عندنا الغوليفمون هو ستاسيونمون ديال واحد لو بوان نون كونو ياك واشنو هي البروسيدور اللي كنسلك هي لا فيزي ياك لوبيراتور فيزي دي بوان كونو اون اكس يغريك فهمتي فيزي دي بوان كونو هادي تجيب فيهم اكس يغريك
اكس يكغيك اكس يكغيك اكس يكغيك اكس يكغيك. دونك هادو كاملين عندهم اكس يكغيك ديالهم، فهمتي؟ لوبيراتور فيزي دي بوان كونو ياك باش تعطيني اونغل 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 اونغل. انا وريتك غير لا ميثود، اما الحساب هي سيدنا وهي فينا وغادي باش انك دير الكالكول ديال هادشي كثير، ولكن بطبيعه الحال غادي نجبر معكم يعني ماشي دابا بالنسبه للكول في الكول ديال الناس ديال الدوزيام اني غادي ندير معاهم ريليفمون انترسيكسيون تريونغولاسيون داك كامل غادي ندير. المهم قلنا الريليفمون هذه هي الميثود ديالي كنستاسيوني بوان نون كونو l'opérateur qui vise des points connus une XY بليزونغل فقط بليزونغل distance là distance là distance là distance là distance là ياك ما كنشوفوش لي ديستانس هادي الغليفه مزيان حتى لهنا زوين ياك وياه باش نمشيو لا بروسيدور اخرى اللي حتى هي اللي بها كان سميتو بها ما كاينش جدو. دابا باش نرجعو لهادشي كاين اللي بيقول لي راه انا درت هاد العمليه هادشي بهذا الريليفمون هذا ملي كتكالكوليه ما كتعرفش كونجوني كالكوليه كالكوليه هذا اكس يكغيك. دونك مثلا الدراري كاين واحد الدار هذه الدار مثلا تسمي شي غير شتيها ياك الا ولات عند هذه اكس يكغيك يعني ممكن تشوف اي ريفيرونس من هذا تبدا كتلوبي تبدا كدير شنو البروسيدور هذه يلاه تفكر معايا اشنو البروسيدور هذه إذا أنا سأسري هيك ونضرب هنا وهنا وهنا ديال هادي الله يعطيك الصحة الغيرمون هاجي الغيرمون فهمتي. دونك أنني ممكن في وقت واحد كندير بزاف ديال لي بروسيدور، ممكن نكون كندير شويمون في نفس الوقت كنريوني فهمتي. ممكن كندير الغوليفمون ومن الغوليفمون بديت واحد شويمون كندير ريونمون في نفس الوقت، يعني ماشي بالضبط انا نسمي بالضروره ندير وحده، كندير جوج ممكن ندير ثلاثه ممكن ندير وحده هكذا يعني وغادي مزيان حتى لهنايا كلشي غادي زوين. الحاجه الاخرى اللي هي لانترسيكسيون يعني هي كلمه دابا نشرح لك الكلمه حرفيا ابار في الدومين ديال الطوبوغرافي كنقولوا انترسيكسيون دو دو دروات لو بوين دانترسيكتي فوالا هي نقطه التقاطع قطعتين او مستقيمين هي l'interaction c'est-à-dire l'intersection de deux droites ou les deux lignes فهمتي. هذا البوان هادي اولا هاد الدائره هادي كتسمى l'intersection بين دو lignes مزيان واخا. دونك انا غادي نمشي غادي نرجع للدومين ديالي وغادي ندير بحال الانترسيكسيون. هاد الانترسيكسيون شنو كيخصني au minimum deux points au minimum. علاش قبل ما نبدا درت هادي شنو معنيتو الله شنو معنيتو جاوبني. هادو معنيتهم ان مثلا هادي سميتها اس 1 وهادي سميتها اس 2 هاد لي بوين عندهم اكس و ايكغيك ديالهم عندهم اكس و ايكغيك ديالهم. دونك
des points connus. واش فهمتيني؟ دونك دي بوان كوني. وفاش كندير هاد العلامه اللي هي دو لين رابطه ليا ما بين دو تريونغل سيتادير لا ديستانس كوني ديستانس كوني فاش كندير هاد دو لين مزيان انا غادي نمشي وانا نقول لواحد السيد اخويا اجي لي هاد البلاصه هادي علمها ليا حيت راني محتاج ديك الاغنيه ديال هادي علمها ليا وسميها ليا ام ياك وسميها ليا ام وانا نجي نعم سيدي وانا نستاسيوني هنايا ياك شفت هنا وانا نشوفها واش هو هذا ياك شفتها دونك اش ولات عندي البونغل عندي البونغل مزيان انا نجي نعطيني في البلاصه جيت هنايا شفت هادي وانا نشوف الفوق دونك اش ولات عندي ولا عندي هذا دونك اش ولات عندي البونغل هذا مزيان يعني انا عندي هاد لي زيكسيو ديالي عندي لي زيكسيو ديالي عندي هاد الديستونس دونك لانترسيكسيون هي فاش انني فاش كنستاسيوني هي فاش كنشوف واحد لو بوان ياك فاش كنشوف واحد لو بوان انا ما كنستاسيونيهاش فاش كنشوف واحد لو بوان وانا ما كنستاسيونيهاش غير كنشوفها فقط فهمتي غير كنشوفها ما كنستاسيوني فيها حتى شي حاجه وكنجي تيرميني